السوايع هذوك اللي ما نقراهمش نروح معاه في الطوموبيل، نجوز وقت كيف كيف ونرجعوا. على بالي بلي كنت غلطه وهذا الشيء حرام، ما لازمش يا البنات تصاحبوا وديروا واش درت انا. تقول كان يديني بطوموبيل بالسوايع في السوايع اللي ما نقراهمش نجوزو واحد الوقت ونرجعوا. واحد ال période داروا grève طويلة في الليسيات، بالك كاين اللي يشفاو لها، دامت مده هكا شهر واقيلا. ايا كنت نروح نريح في ال lycée ونقول ماما نروح نريفيزي مع البنات، وانا في الحقيقة كنت نخرج مع زكريا مصباح العشية. مرة قال لي اليوم journée تاعنا نروحو نحيو على خاطرنا ما كاش قرايه. جا تاني من ال lycée وشافني هذاك وليد خالي طالعه معاه وانا مشتوش. رحنا كلينا حوسنا، كي لحقت العشية جوية الزوج هكاك ولا ثلاثة، قال لي اروحي معايا نروح عند صاحبي نجيب دوزاني، غدوه عندي examen، هكا باش نجوز l'examen ونتهنى وهكا باش نجي نخطبك. قلت له OK. رحنا لواحد الدار كان قاعد فيها هو وصاحبه، طلعنا لقيناها فارغة، دخلنا ودرت فيه confiance عمياء. انا قلبي تزير ما فهمتش، تقول حسيت قعد هو قاعد يحوس في الورق باش يفرز دياولو، ومن بعد حط الورق وجا قعد قدامي، شدني من يدي وانا نرجف. قال لي علاش راكي ترجفي؟ قلت له حبيت نروح. وقعد يخزر فيا وقال لي ريحان ياك انت تاعي وتسنيني؟ قلت له ايه. قال لي انا نحبك وانتي؟ قلت له انا تان، كون ما جيتش نحبك مانيش معاك هنا، وغا ولا في قشك خلينا نروح وراح الحال. قلت له déjà مانيش مرتاحة هنا. خزر فيا واحد الخزرة يا خاوتي، انا تما خلاص قلت اليوم منا ما كيش خارجه يا ريحان، غير الا صرات dégât الدم نشف فيا. قعدت يدنا ليا وانا نرجف ونبكي ويقول لي ما تخافيش. بلا ما نفصل لكم واش صرا، كاين عائلات يسمعوا فيا، هذاك هو اللي راه في بالكم. انا حسيت روحي مشلوله من الصدمة، ما قدرش نتحرك، قاعدة غير نبكي وهو شاد راسو بيديه ويقول يا ربي واش درت، يا ربي واش درت. هبطنا للطوموبيل وقعد يكالمي فيا وانا نبكي بالشهقه، تقول عمري حتخرج. هو يسكت فيا ويقول لي والله غير نتزوج بيك مهبوله، نخليك انت تاعي. صراحة ندم واش دار، ولكن ضيعني، ربي يغفر له ويغفر لي. حطني قدام ال lycée وقال لي ما تبكيش، العشية نجي لعند باباك ونهضر معاه، ما تخافيش راني معاك يا لو كان بالخسارة. وعطاني كتابات جابهم لي من اسبانيا. ورحت هبطت وكملت مشيت للدار ولقيت ماما وخويا يستناوني وباينة عينيهم النار تخرج منهم. هكا باش تتعلموا ما تروحوا مع حتى واحد في طوموبيل، وخصوصا دار فارغة، déjà اصلا ما لازمش تصاحبوا ديروا هاد الفرصة. خويا direct مع الدخلة حكمني.